Donc bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. في هذه الفيديو غادي نهضروا على درس مهم مع لي كونيكتور لوجيك. شنو هما هاد لي كونيكتور لوجيك؟ شنو كنقصدوا بلي كونيكتور لوجيك؟ ولا اش كيصلحوا؟ واش عندهم شي سميه اخرى؟ واش عندهم دي سينونيم؟ كاين لا فونكسيون دي زيكزامبل دي سونس كنحتاجوهم بزاف سواء لي زيليف ديال بريمير سواء ديال يعني الليسي سواء كوليج سواء يونيفرسيتير سواء شي وحدين اللي باغي غير يتعلموا خصني نعرف شنو هما لي كونيكتور لوجيك. دونك لي كونيكتور لوجيك هما الروابط المنطقيه. كاين واحد النوع ديال الكلمات الوظيفه ديالهم في اللغه كيربطوا ليا ما بين الجمل كيربطوا ليا ما بين الكلمات داكوغ. باش كنتعلم اوسي جو دوا اوسي بيان بارلي اون فرونسي خصني نعرف شنو هما لي كونيكتور لوجيك. هاد لي كونيكتور لوجيك عندهم واحد السميه اخرى كاين اللي كيسميهم لي مو دو ليزون. لي مو دو ليزون هي الربط يعني كلمات ديال الربط. وكاين اللي كيسميهم دي مو زورغانيزاتور. كاين اللي مشى بعيد كيسميهم مو اورغانيزاتور يعني الكلمات المنظمه يعني كتنظم. شنو كتنظم؟ كتنظم لي باراغراف الفقرات وقدر تنظم لي فراز وقدر تنظم لي غير الكلمات مستقلين داكوغ. دونك هادو هما لي كونيكتولوجيك. كونيكتولوجيك اليوم غنهضر لكم غير على اللي مهمين بزاف. مثلا كتستعملوهم في التواصل مثلا ديك دابور ملي تبغي تنظم الافكار ديالك كتقول بغيت انا نقنعك في شي حاجه ولا نستعملو جينيرالمون كنستعملو التكست ارغيومونطاتيف. نقول اولا هي دابور. D'abord, je dois apprendre la conjugaison. Ensuite, l'orthographe. Et enfin, la communication. في الأول خصني نتعلم الكونجيغيزون، في الثاني نتعلم الأورثوغراف، وفي الثاني نتعلم لا كومونيكاسيون في الآخر. دونك دابور ensuite enfin هادو كيتسموا دي كونيكتور لوجيك. مثلا عندي مالغري. شنو هي مالغري؟ هي رغم. اوكي مالغري. دونك مالغري لا بوفرتي رغم الفقر il est heureux هو فرحان. malgré la pauvreté il est riche. دونك هذا سي ان كونيكتور لوجيك. كاين مثلا مي ولكن اور اوسي كتعبر على التناقض بحال هي واحد النوع من ولكن حتى هي كتعبر على اوبوزيسيون اور طوندي كو الا ان اون تروف اوسي طوندي كو. ممكن عاوتاني في الاول كنقولوا اون رياليتي ملي بغي نبدا شي فكره وكنقول اون رياليتي في الحقيقه ولا اون فيريتي. ملي نبغي نختم شي نص ديالي في الاخر كنقول بور كونكلور وفي الختام بور كونكلور. هذا هو الرابط. مثلا بغيت نقول مره مثلا كنتلاقى واحد الصديق ديالي مره ماشي ديما de temps en temps. نقولوا de temps en temps مره ولا de temps à autre. ولا بغيت نقول عاوتاني كنتعلم اللغه بشويه جابخون لو فرونسي بشويه au fur et à mesure. هادو زويونين التعابير خصكم تحاولوا تحفظوهم تعقلوا عليهم. au fur et à mesure تعقل عليهم. انا كنعطيهم في الجمله باش ما كيتنساوش لان الا كانوا بوحدهم راه كيتنساو داكوغ. au fur et à mesure هي بشويه داكوغ. كاين مثلا دي زيكسبرسيون اللي كيعبروا على السبب à cause de sa misère يعني بسبب الفقر ديالو à cause de sa misère il ne voyage pas ما كيسافرش سي tout à fait normal. donc à cause de parce que هي كتعبر على cause لأن puisque بما أن puisqu'il est malade بما أنه مريض puisqu'il est malade il va s'absenter غادي يتغيب. Donc vous voyez هادو كنسميوهم لي كونيكتور لوجيك. انا غادي نحط لكم يعني واحد الطابلو فيه بوكو دي كونيكتور لوجيك مي هنا كنشرح لكم غير لي كونيكتور لي بلوز امبورطون اون فرونسي. دونك لا بغيت نقول عاوتاني par conséquent il fait beaucoup des efforts يعني كيدير بزاف د المجهودات. par conséquent il aura une très bonne note غادي يكون عنده واحد النقطة متميزة مثلا في هذه المادة اللي كيدرسها داكوغ. دونك vous voyez لو فونكسيونمون. دونك هذه هي الوظيفه ديال لي كونيكتور هي انها كتربط ليا ما بين لي فراز. دونك هاد لي زيكسبرسيون كاين فيهم اللي كيعبر على ليكسبليكاسيون ولا بغيت نفسر شي فكره بغيت نشرح فكره ديالي كي غندير نقدر نقول باغ اكزومبل فور اكزامبل كما كنقولوا بالاسبانيه بور ايجيمبلو يعني باغ اكزومبل مثال. ممكن نقول سيتادير يعني tu n'es pas sérieux. كيفاش انا ماشي سيريو؟ c'est-à-dire tu ne travailles pas tel qu'il faut ما كتخدمش كما يجب tu ne travailles pas tel qu'il faut. donc c'est-à-dire يعني كاين دي يعني دي كونيكتور لوجيك اللي كيعبروا لي على لا كونسيكونس كما قلنا قبيله بحال دونك اذا ولا باغ كونسيكونس هما كيعبروا على النتيجه. اذا tu travailles bien باغ كونسيكونس tu vas réussir اذا غادي تنجح. كاين اللي كيعبروا لي على لا كوز يعني السبب اوكي باسكو ولا ا كوز دو ولا بويسكو. كاين اللي كيعبروا لي على لو بوت الهدف. je suis là je suis en classe انا في الكلاس pour داك pour كتعبر من اجلي pour apprendre le français. je suis en classe
afin de من أجل هي afin de tu es là pour que tu puisses pour que هي كتعبر على le but الهدف pour que tu puisses OK كاين des expressions اللي كيعبروا ليا على la conclusion يعني الختام pour conclure ولا à la lumière de ce qui précède on est bien d'accord كاين des expressions كيعبروا ليا على le temps على الزمن des connecteurs ديال الزمن بحال auparavant سابقا auparavant autrefois OK بحال de temps en temps مرة كما قلنا قبيله d'accord دونك هنا كاين بزاف ديال لي زيكسبرسيون كاين ديال لاديسيون اللي كنبغي نزيد شي حاجه نضيف اي او تي ولا ديال بوي داك بوي تسمى الاضافه ولا لينيميراسيون كنرتب الافكار ديالي دابور اونسويت اونفان اوني بيان داكور كاين ديال لا كونسيسيون يعني التناقض اوكي كوا كيل سوا مهما يكون كوا كيل سوا il va s'absenter مهما يكون غادي يتغيب il va s'absenter دونك هذا باختصار شديد يعني بعض لي كونيكتور اللي كنحتاجو بزاف في اللغه الفرنسيه vous pouvez chercher في اي بلاصه الا قلبتي على لي كونيكتور الا ما فهمتيش شي واحد ممكن تكتبوا لي في كومونتير جو في تو ريبوندر فاسيلمون دونك وصلنا للنهايه ديال الفيديو جو vous souhaite très bon courage et à bientôt